ديالنا واللي كيخص وليداتنا. دونك غادي نتكونسونطراو معاك اليوم مزيان باش تعطينا مجموعه من الحويجات او دي زاستوس اللي تخلينا اننا نساعدوا وليداتنا باش يديفلوباو باش يتوريونتاو فيغ لي لوازير اللي كيبغيوهم او الالعاب او الهوايات ديالهم. شنو هي اول حاجه خصنا نحطوها في بالنا في تعاملنا مع وليداتنا في هذا الجانب؟ بيان سور في هذا الجانب اول حاجه خصنا نحطوها مروان واحد الكلمه اللي قلتيها زوينه، نعاونوهم ماشي نامبوزيو عليهم، لان للاسف ولينا كنسمعوا ولا كنشوفوا الاباء او الامهات كيستغلوا لي ريزو سوسيو، كيستغلوا لي يعني مواقع التواصل الاجتماعي بصفه عامه باش كتدخل كتقول لك اين رياضه او لا اين هوايه نختار لولدي عنده 4 سنين، اين هوايه نختار لبنتي عندها 6 سنين، وكنشوفوا اراء كتوافد عليهم كل واحد كيقول لها شنو غادي دير. هذه غادي تقول لها سير دير الفوت، هذه غادي تقول لها سير دير البالي، كل واحد شنو غادي يقول. ولكن هذه الام هذه نسات بان راه هذاك الولد او ذاك البنت بحد ذاتها راه عندها هويتها، وراه ما كاينش اللي غادي يعرف ولدها ولا بنتها قد نفسه اولا وقدها هي ثانيا كأم. دونك الله يجازيكم بخير الامهات اللي كتشوفونا هذا الصباح، صباحكم مبروك بعدا، ولكن خليوا وليداتكم يديروا الاختيار ديالهم وانتم كونوا كان اكومبانياتور ليهم باش تعاونوهم، ليس تامبوزيو عليهم. دونك ابخي هنا غادي نمشيو اون فا ايفوكي لي ترونش داج مروان. فوالا دي المساله المهمه بالنسبه ليا هو اننا نمشيو ونتبعوا وليداتنا في جميع المراحل او الفترات العمريه ديالهم. بطبيعه الحال ام بيبي ماشي هو واحد الطفل اللي بدا كيفهم بزاف ديال الحويجات، ماشي هو غادي نقولوا واحد لونفون او قبل داكشي اللي قبل من المراهقه. دونك هنا نبداو باول ترونش هو ان واحد لو نوريسون او واحد المولود اللي هو جديد، كيفاش خصنا نتعاملوا معاه. قبل ما غادي ندويو على لو نوريسون غادي ندويو على لا فام اونسانت، داكور. دونك هذه اونتر كيما لان كيشوفونا امهات في البيريود ديال الحمل الله يكمل عليهم بخير، غادي نقولوا لهم نو ستريسي با بوندون لا غروسيس، حاولوا دوزوا لا غروسيس ديالكم تكون زوينه، تكونوا ضاحكين واكلين مزيان، اي سورتو نابوندوني با لو سبور. الحمد لله دابا ولينا تنشوفوا دي سبور ميم بور فام اونسانت، لاكواجيم، تنشوفوا رياضات خاصين بالمراه الحامل. علاش؟ لان المراه كدوز ليموسيون للجنين ديالها. منين غادي تدير المراه لو سبور وهي حامله اوتوماتيكمون غادي يكون عندها غادي تكون الدي ستريس، ما كيكونش عندها لو ستريس، كتكون حياتها زوينه، كتكون خفيفه، كتكون كلشي. بالتالي داك لو بيبي ملي تيتولد ان بون بيبي كيكون كالم، تيكون غادي نورمال. باغ كونطخ لا مامون اللي كتكون ستريسي بوندون لا غروسيس وفي داك لا بيريود كتكون عايشه ظروف او مشاكل ولا شي حاجه، هذاك لو بيبي كيخرج بيبي اللي كيكون عصبي، ما كينعش مزيان، ما غادي تقدرش داك الساعه تتحكم هي في هاد لا بيريود اللي غندويو عليها جوست ابري اللي هي الطفوله المبكره، باش تقد تعاونوا يديفلوب يطور داك الجانب النفسي ديالو، لان تطوير داك الجانب النفسي ما كيبداش حتى عامين او 3 سنين، راه تيبدا منذ النشأة او ملي كيكون في الفتره ديال الحمل. دونك بالنسبه للفتره المبكره ديال ما بين 0 حتى 3 اشهر، لو بيبي اون جينيرال كيكون يلاه صغيور، لا فيزيون ديالو كتكون كتكون اون فيزيون الى انكور فلو، يلاه كيشوف ابين على حساب 30 سنتيمتر. دونك هنايا كيجيو اباء كتلقاها معمره لا شومبر بلي بيلوش، معمراهم بدي تروك لي فريمون il encombre. لو بيبي داك الساعه ما محتاجش لهادشي كامل، لو بيبي محتاج ان بتي جوي اللي غادي يكون قريب له لو فيزوال ديالو، لان داك لي جو اللي تنشوفوهم لي بتي ماناج هكذا اللي كيكون دي بتي ماناج تلقى تيدور حدا راسو، علاش خصو يكون قريب له تقريبا بواحد 30 سنتيمتر باش يقدر يتبعو، لان لا فيو بلوس كو 30 سنتيمتر ما بين لا بيريود داج دو 0 à 3 mois ما كتكون فلو. وبيان سور ليفي سونور ماشي ان افي سونور اللي كيكون ترو روك، يكون ان بيتي افي سونور دو. علاش؟ لان حتى الودينه كتكون باقي داك الطبل ديال الودن كيكون باقي الى انكور فري. تندوزو لا بيريود داج ديال دو 3 à 6 mois. دو 3 à 6 mois كنلاحظوا بان لو بيبي بدا كيوقف، بدا ماشي كيوقف مي بدا كيجلس شويه، il commence un peu à bouger et tout. Donc dans ce cas là on va opter un peu pour les jeux qui sont un peu flexibles اللي غادي يعاونوه في الحركه ديالو. كيكونوا دي بتي طابل سونور اللي كيقدر انه يبقى غير كي لا بوس، يعني تتكون غير كتعكز ما كطيحش 100%. نعم. اي بيان سور اللي كيكون باغ اكزومبل هو ناعس ومنفوخ منه فيه دي بتيت غادجيت اكزاكتومون، ولا دي بتيت سيتوال. علاش؟ لان كيكون دابا بدا كيحس، بدا كيعرف الحواس ديالو، كيكونوا دي بتيت سيتوال اللي تيتلصقوا في الحيط اي تو. وبيان سور ما نهملوش لي جوي ديال لو بان، يعني فوالا، لان في لو بان كيكون واحد لو مومون دو ديتونت بالنسبه للانفون. يعني ان انفون يقدر يبان لك بانه يسانتيريس با لي جوي، ما كيقدرش يلعب عادي، ولكن il suffit انك كون تو لو مي في لو بان ديالو تحط له دي جوي لا il va essayer de découvrir. من بعد تدوز لا بيريود ديال 6 12 mois
6 12 موا كيكون بداو ينوضوا السنينات، كيكون لو بيبي كومونس بدا كيحاول انه يدير خطوات، وكيكون السمع ديالو مزيان، كيحاول باش انه ميم يبدا ينطق. لا اون فا باسي ديريكتومون لي جوي دابور اللي غادي يعاونوه في لا دونتيسيون ديالو، يعني كيكونوا دي بتي جوي هكا اللي خاصنا نحرصوا عليهم، لان في هذا لاج لو بيبي كيبدا يدخل اي حاجه لقاها للفم ديالو. دونك هنا كنقولوا من الاباء الله يجازيكم بخير، كما كنسمعوا بالعاميه ديالنا عندنا خصو تخلي نصو، كنمشيو كنتشطروا كناخذوا دي تروك اون بلاستيك كيكون داك لو بلاستيك توكسيك ولا شي حاجه، مشيو دائما ناخذوا لهم دي تروك فارماسيوتيك في هاد لا بيريود داج. علاش؟ لان داك لو بيبي اي حاجه كيلقاها تيبغي يعضها تيبغي ياكلها، لان السنينات كيكونوا كيحكوهم. دونك اوتوماتيكمون خاصنا ناخذوا شي حاجه اللي ما غاديش دير لهم مشاكل من بعد ولا غادي تقد تضرهم. دونك كاين عاوتاني في هاد لا بيريود داج داك لي جوي دو بري كونسونطراسيون، ستادير من هنا غادي نبدا نحط ليه دي بتي كوب بالثوب، نعم ماشي بالخشب او لا بالبلاستيك، بالثوب. علاش؟ لان باقي لابو ديالو رقيقه، باقي ما عندوش با انكور ديفلوبي داك الحركه ديالو، داك لو كوتي كينيستيزيك ديالو. دونك ولا موتريسيان بلوتو غادي يبدا يهز هذوك لي كوب، il va commencer à les voir à découvrir. كاين عاوتاني لي بتي شاريو ابارتير ديال 12 موا، يعني من 12 موا ل 18 موا لو بيبي بدا شويه تيفهم. دونك لا il essaie de marcher، كناخذوا لهم داك لي بتي شاريو، شي حاجه اللي غادي تعاونوا باش يتمشى. يعني هاد الامور هادي خاصنا ما نهملوهاش. حنا كتمشي كتقول وغناخذ ليه ان جوي نابورت كومون، مهم يلعب. ولا حاجه اللي دائما كندويو عليها مروان وزينب، اللي هي ولينا كنقولوا ونعطيه التليفون ونتهنى منه. وشيء اللي ولاو الاباء كيديروه كيحرموا الاطفال ديالهم من اللعب في الطفوله المبكره، اللي هي واحد لا بيريود اللي عندها واحد الامباكت تري امبورطون بالنسبه لونفونس اللي غادي جوست ابري. نعم، هنا غادي نحلوا هذا القوس هذا ديال اللوحات الرقميه او لي سمارت فون، التليفون ديالنا وهاد الشاشات هادو المتنوعه بالاشكال والانواع ديالها، وغادي نمشيو باش نتكلموا مع الاباء غير باش يعرفوا شنو اللي كيقدر يوقع في غادي نقولوا في التطور ديال العقل ديال هذاك الطفل. فاش كنبداو في واحد السن مبكره، وهنا كنهضر على عام، كنهضر على عام ونص، على قبل من عام كاريمون. كاينين الناس اللي كتكون لا مامون ولا لو بابا مشغولين الله يحسن العوان في النهار ديالهم، وباش يخليو هذاك الوليد يخليهم ترونكيل كيف ما كنقولوا، كيعطيه واحد التليفون ديالو وكيخليه قدامه. هنا شنو اللي يقدر يوقع في العقل ديال هذاك الطفل؟ شنو اللي كيقدر يوقع؟ اولا اي حاجه اللي كيحطوا لي بارون لوليداتهم تحط له دي شونسون. وحنا عارفين واحد الاذاعه بدون ذكر الاسم ولا فعل الاشاره لهذه الاذاعه هذه، اللي الامهات ولاو كيكسبوزيو لها وليداتهم لاج ديال 6 موا 9 موا اي تو، كتلق ليه لا تيلي ولا كتلقها له سور يوتيوب ولا شي حاجه تخليه تتفرج. ولينا تسمعوا مروان اشياء اللي ما كناش كنسمعوا في لي جينيراسيون السابقين، في لا جينيراسيون ديالنا كنسمعوا ولدي عنده التوحد، ولدي عنده الحركيه. راه في هاد لا بيريود ملي كان اكسبوزي ولدي اولا بنتي لي سمارت او لي زيكرون اون جينيرال، راه تنقول له راه غادي نوقف لك ولا غادي نبطئ لك التطور ديال الدماغ ديالك، التطور العقلي ديالك. علاش؟ لانك عوض ما غادي تعتمد على الحواس ديالك كاملين، غادي تعتمد على الحاسه ديال اللمس، غادي تعتمد على الحاسه ديال الشم، غادي تعتمد على الحاسه ديال البصر والحاسه ديال الذوق، وعلى الحواس ديالك كاملين. كتولي كونسونطري في حاسه وحده اللي هي حاسه السمع وحاسه البصر. دونك كنلاحظوا بان الوليدات ولات عندهم لا ميوبي، ميوبي ان اونفون دو 2 ans، وكتلقاه ديجا كيمشي عند ان اوفطالمو وعنده اون ميوبي. كتلقى لوبيزيتي. علاش؟ لان حرمنا لونفون من هذيك الخطوه الاولى ديالو، ولا تعطيلها على المشي. كيقول لك انا ولدي راه دار عامين وما تمشاش، واخا هذا ولدك هذا كيدوز النهار، اسكي كتحط له داك لو طابي تدير له فيه لي بتي جوي ديالو تتخليه ينوض يبدا يلعب. لا كنقول لك تنحطوا حدا التلفازه وتندير له كنديروا في لاشيز ديالو ولا في لاشيز وكيجلس كيتفرج. الوغ كي غيدير هذا الولد هذا يطور المهارات ديالو فوالا، ولا غادي يعرف بان اصلا عنده عضلات ولا رجيلات كي فون سيرفير بور كالكو شوز. دونك حنا اون لي ستوب لو ديفلوبمون ديال وليداتنا باخطاء اللي بالنسبه لينا حنا كنشرو بها راحتنا وكنكونوا انانيين، وحنا بالتالي راه كنضروهم وكنضروا نفوسنا من بعد. دائما كنقولوا كيخص واحد شويه ديال الصبر سورتو مع الاطفال ديالنا وليداتنا وتحت المسؤوليه ديالنا. كيف ما سبق لي يعني نشرت لهذه المساله هذه، خصنا نعطيوهم شويه الوقت، خصنا نعيا وخصنا نضربوا تماره باش يمكن لهم هما يتطوروا عقليا وجسديا. الوليدات حق ديالهم هذه، يعني حتى في منظمات العالميه، في منظمه اليونيسف تيقول لك بان اللعب حق من حقوق الطفل، راه حق مبدئي من حقوق الطفل على بد. دونك حنا كنجيو كنحرموا وليداتنا من اللعب. الوغ في هاد لا ترونش داج ديال
12 18 موا قلنا بان الوليد تيبدا كيمشي ولا البنيته كتبدا كتمشى، كتبدا كتحاول تنطق كلمات. دونك في هذه الكلمات راه لا طابليت ما غادي تنفع حتى شي حاجه. لا عقلتي مروان في لا جينيراسيون ديالنا اش كانوا دي طابليت، كانوا دي تيلي، ولكن سيتي كونسو بور انفون. سيتي دي كنعقل كانوا واحد لو جونغ ديال واحد لا راديو كتكون كبيره وكدير لها هكا وكدوز دي زيماج. نعم. او ميم طون فيها دي بوطون، فيها لي فوا، فيها داكشي ساعد في لو ديفلوبمون ديال لو بوتونسيال مونطال ديال لونفون. الوغ دابا ملي تنحط له اون طابليت اللي كي اوردينير نورمال شنو il manipule que des touches. نعم، وهذا هو اللي غادي يشكل واحد الخطوره على ولا ما بغاتش تخدم ولا لا ساره غيكونوا بزاف ديال السيدات دابا كيتسائلوا كيقول لك انا درت الخطا، خليت ولدي ولا بنتي قدام التلفازه، عطيتهم طابليت، عطيتهم التليفون وبقاو معاه. دابا كيفاش نصلح هذا الخطا هذا ونرجعهم لواحد يبقاو يلعبوا ونرجعهم للطفوله زوينه، يلعبوا ينشطوا يديروا اللي بغاو. كيفاش ينتقلوا من التليفون للسمارت فون الالعاب ديالهم اللي عاديه؟ لان لونفون بصفه عامه بارتيغ من 12 شهر كيكون كيعرف لي شوا. ملي تنحط لولدي اولا بنتي دي شوا هادي وهادي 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 راه il comprend déjà. دونك ملي غادي نمشي غادي نحط لولدي سمارت فون وغادي نحط له ان جوي سونور ولا اون بيتيت تيلي راديو اللي ديال لي جوي اللي تيتباعوا عند محل ديال لي جوي. واش غادي ندير؟ غادي نطفي هذاك لو سمارت فون، ما غاديش نشعلو. غادي يمشي بيان سور للحاجه كي فا لاتيري، لان داك الساعه كي ياتير سي لا فوا وداك تو سكي مينيون تو سكي مودي بحال هكذاك. دونك غادي ندوزو لا ترونش داج ديال 18 24 موا اولا 18 حتى ل 3 سنين. هنا غادي نطلب من الامهات يوليو يديروا واحد الحاجه، يوليو يهزوا كتيبات ديفون وليداتهم، يوليو ياخذوا دي بتي ليفر اون شيفون، يعطيوه دي كريون كيكونوا دي كريون نون توكسيك، ما كيكونوا سامين، ما فيهمش حبر سام، ويعطيوهم يخليوهم يخربقوا كما كنقولوا حنا. فوالا يخليوهم يديروا لو ديسان ليبر، يخليوهم يديروا اللي بغاو. علاش؟ لان هنا غادي نبداو نعرفوا لانتيليجونس ديال ولدنا وبنتنا، الميول ديالو فين كيمشي. واش هذاك الولد غادي يمشي ولا داك البنت غادي تمشي مع داك الورقه وغادي تكتب؟ واش الفا بريفيري انها تهز اون بوبي وتبقى تلعب بها؟ واش انها غادي تمشي تبغي دير شي حاجه اللي فيها الحركه، يعني لي غولاد اي تو؟ دونك نحاولوا نحلوا حنايا هذا الباب لوليداتنا. الحمد لله دابا ولينا تشوفوا ميم دي سبا دي سونتر دو سبور بور بيبي ابارتيغ من عام الفوق. نعم، وكنسمعوا بيبي ناجور، كنسمعوا بزاف ديال الحويجات اليوم اللي ولينا كنسمعوا. دونك راه ما كاينش غير لا طابليت، ما كاينش غير نجلس ولدي فلاشيج ونسد عليه ونطلق ليه لا تلفزيون، لا نحل. لان راه هذاك الفلوس انا الناس كيتشطروا، يعني كاينين الناس اللي كنقولوا الله يحسن العوان ما عندهمش، وكاين الناس اللي كيتشطر كيقول لك انا نحطوش عليه لا طيلي ولكن بلا حسن ما يدير لا السبور ولا بدير، ولكن راك ابخي غادي تخسر عليه فلوس صحيحه. منين غادي تدخل في المعقول؟ يعني ما غادي تدخل في البروبليم ديال لو بريوتيزم، ما غادي تدخل في البروبليم ديال ليبر اكتيفيتي، ما غادي تدخل في امراض، في اضطرابات اللي غادي يواكبوا هذه الحاله هذه من بعد. دونك في هذا لاج هذا ديال 3 سنين كنبداو كنعطيوه دي جوي ولا كنعطيو لوليداتنا دي جوي اللي غادي يبداو يخدم بهم العقل ديالهم. اون فا باسي من داك لي كوب ديال التوب، اون فا باسي مينتونون لي كوب والالعاب ديال الخشب. نعم. نحاولوا نستغناو على البلاستيك اذا كان ممكن نستغناو عليه ونمشيو للخشب. هنا اون فا ايفوكي واحد لا ميثود كي سابيل لا ميثود مونتيسوري، دونك اللي هي غادي نطرقوا لها ان شاء الله مقبلا في حلقه يعني بوحدها، لان بحر نعطوهم. علاش؟ لان هنا هذاك الخشب سي لا ناتور. نعم. وكل ما رجعنا لا ناتور كل ما كنحسوا بواحد الهدانه، لان لو بلاستيك ما تنعرفوش باش مصنوع. يقدر نطيح هذاك لو بلاستيك يكون ان برودوي توكسيك، قد يكون هذاك لو بلاستيك ما كيوالمش، لان راه كوميم من كنلمس شي حاجه راه كتدخل عندنا في المسام ديالنا وبالتالي كتدخل لنا للدم ديالنا وكتقدر تخيل عندنا واحد الحساسيه اون اكتيفيتي. يعني راه كاينين دي دروغ اللي دابا il suffit de les toucher. C'est vrai. Des drogues qu'on peut consommer par le toucher. Donc في هاد لا بيريود ديال 3 سنين يعني لونفون اون دوا ديكوفرير، اون فا كومونسي ا ديكوفرير لو بوتونسيال ديالو، الميول ديالو اللي كيميل لهاد الولد. واش كيمشي لتوسكي حركه، واش كيمشي انه يبغي يرسم، واش كيمشي لداكشي اللي متيول يعني كيمشي بيتيت بوبي ولا كيمشي لان بوبو يلعب به. علاش؟ لان هنا اون فا ديكوفرير سكون ابيل الذكاءات المتعدده. حنا الحمد لله يعني كنخلقوا كلنا بذكاءات متعدده، وكنبغي نقول الاباء الله يجازيكم بخير ما تبقوش ديروا هذيك ليتيكات لوليداتكم ولدي مكلخ ولدي غبي ولدي كسول، لا راه حنا اللي كنردوهم هكاك، وليداتكم كيتزادوا اذكياء. دونك كيكونوا عندنا اون جينيرال 8 ديال الانواع ديال الذكاءات.
بما فيهم غادي نذكروا اللي مهمين في هذه لي ترونش داج ديال لونفونس اللي هما الذكاء اللغوي، الذكاء الرياضي، الذكاء حس حركي، والذكاء العاطفي. هنا اون فا ديغنوستيكي لي كاركتير، من هنا غادي ندوزو لي كاركتير دو لونفون. يعني كاينين اطفال اللي كيكونوا دي تيميد، كاينين اطفال اللي كيكونوا حساسين، كاينين اطفال اللي كيكونوا حركيين، وكاين داك الطفل اللي كيكون سكون ابيل ان اونفون بوس، داك الطفل لو شيف اللي دائما كيبغي يكون هو داك مركز الانظار. دونك ابارتيغ دو 4 غنكونوا بدينا كنفهموا لو كاركتير ديال ولدنا وبدينا كنديكوفريو الذكاء اللي عنده، نوع الذكاء ديالو. وهنا غادي نحاول نبدا نانتيغريه بوتي تا بوتي في دي سبور سوبل، في دي سبور سوبل، في دي لوازير سوبل. يعني ما غاديش نمشي نديه فلاج، لان لا ماجوريتي ديال لو سبور لي سبور ما تيبداوش كيقول لك انتردي aux enfants de moins de 6 ans، ولكن لا natation n'est pas interdit à moins de 6 ans. L'équitation par petit poney n'est pas interdit par 6 ans. كاينين الرياضات اللي كيبداو كيبداو الجري، غير الجري، يجري في البحر، نهز ولدي بنتي ونمشيو نجريو في البحر، راه ني با انتردي. راه الكبير خصو تا هو يدير اكزاكتومون، لان الاطفال في هذا السن كيبداو كيديروا حتى التقليد. نعم. شكرا كوتش لاله ساره عفيفي على النصائح دائما اللي كتقاسمي معنا ومع المشاهدين ديالنا.